أنا واحد من الناس، والدتي الله يرحمها، وبقول لكل الناس إن انتقلت والدتهم، تعالوا نقول همسة كده لأمهاتنا. همسة أنا مسميها بدري. الهمسة بتقول إيه؟ يا حياتي في رحيلك لسه برضو بتصحي بدري، تفرش الدنيا بصوتك بالأمان من غير ما تدري، وتوزعي على كل باب والحيطان ود ودفى فالحب يسري. يا ما كنت بتمنعي لسعة البرد العافي توصل لصدري، وتداويني من وجع السنين اللي تدوسني لما تجري. ومهما كنت بتتعبي الحنان في وسع عينك يغزل خطري، والليالي لما توجع ألاقي صوتك بيناديني استخبى جوه حجري. كل ده وكنت فاكر من غبائي إنك أنت حيطان لسجني ومر قدري، لكن الحقيقة اللي بشوفها كل دقيقة إنك أنت كنت بدري. سلام عليك يا بدري اللي نور لحياتي، سلام على كل الأمهات اللي جعلوا حياتنا موصولة بالله ووصلونا إلى توحيد الله، لما جعلنا أم واحدة عشان نوصل لتوحيد الله بأن قلوبنا لازم تعمر بجمال وحلاوة وخير الأمهات عشان نقدر نعيش مع الله بالتوحيد ونعيش مع الله سبحانه وتعالى بشكر النعمة.